انت خاصك تجتمع مع الناس اللي كترتاح معاهم. انت صحتك النفسية كتحتاج انك ملي تلاقى الناس تهضر معاهم، تهضر وانت مرتاح وعارف راسك بانك يمكن ان تستامنهم على ما تقول. انت خاصك تخدم على الطاقة ديالك، تشحنها ب les ondes positives، بشي حاجة اللي هي ايجابية. الناس راه كيجتمعوا على ذكر الله. واش هاد الناس اللي كيجتمعوا على ذكر الله مثلا، هاد الناس اللي كيصليو الجمعة في الجامع كامل، هاد الناس اللي كيمشيو يصليو التراويح في رمضان، واش كيقول لي ملي تجي تصلي دور بك هذوك الناس اللي كنكونوا كلنا سواسية قدام الله سبحانه وتعالى؟ وراه كتب انت qu'est-ce que tu crées ملي كتقول انا شخص هذا شحال، وهذاك الفاشل هذاك الفاشل اللي يقدر يكون كيصلي حداك، فاشل فاشل فاشل، كيفاش باردين ما دار والو، هذاك يقدر ملي يكون كيصلي حداك وتساليو ويقول لك الله يتقبل، تقول الله يتقبل، تخرج من باب الجامع وكل واحد يهز البليغة ديالو ولا صباطو وتقول واش كدير بخير كي داير خدمه، يقول لا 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 غير شنو، وتقدر تهضر معاه انت جوج الناس وهو يسمعك، وهذيك الهضرة تفيقو ويمشي يدير شي حاجة ينفع بها راسو. وهادو امثلة كاينين في الدنيا. ما خصناش كاتيغوريزيو عباد الله، ما خصناش نكونوا ديالنا هاد هو راسك خمسة الناجحين ديال العباد. انا je suis d'accord، انا مش شبهتك والرفقه سيئه خايبه. بنادم تكون عنده الوعي بانه الانسان خايب ما خصوش يترافق معاه. هذه هي القاعدة الاساسية في الحياة. بنادم غيجرك شي بنيه خايبة ولا غيجرك للحرام ولا غيجرك لشي حاجة، واحد ما عرفش المصدر ديال الثروة ديالو ما نصحش.